Guys، شفت نغم نازله هلا من السيارة وكانت عم تتمشى، تعال نسالها شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي. Hi، sorry، hi، معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. Hello، كيفك؟ بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ Merci، thank you. هلا اول شيء يمكن سر جمالي انه انا belly dancer، انه برقص كل يوم، بلكي لانه الرقص يعني هو sport، اول شيء بخليك تعمل تشيل stress، تنبسط يعني. ف وكمان اكيد كل بنت بتعمل filler وبوتوكس، ويعني البنت العادية صارت تعمل، فكيف الفنانين؟ يعني بدي انت قصدي عامله شي عملية تجميل بوتوكس او filler؟ عامله بوتوكس و filler، وعامله كمان عملية تجميل. والله؟ طيب فينا نعرف بس قيمة ال filler قد ايه بتكلفك تقريبا؟ العملية؟ لا، قيمة ال filler. ال filler حسب الحكيم. هلا انا كثير بيجيني انه اعمل اعلانات، بس انا بحب بفضل انه روح عند حكيم واحد. Okay. تقريبا السعر هيك؟ يعني صراحة هو الحكيم بزبط لي يعني. طيب. حسب. انت مع عمليات تجميل ولا ضد؟ مع عمليات التجميل اذا كان بحاجة، بس Okay. اكيد ضد ال over. يعني انا في كثير قصص يمكن عملتها بندم بس عليها. انت اسم الله guys مثل القمر، حتى لا زلان عندك، معروف انت يعني بالرقص الاولى يعني بلبنان وبالعالم. ميرسي. بقى بدي اسالك شغله، شو بتعطي نصيحة لكل امراة لتحافظ على جمالها مثلك انت اسم الله؟ هلا اكيد اسم ال sport. الله عمر يعني. اكيد انت. ال sport، هي شو بتحب يعني. بتحب ترقص، بتحب تمشي، بتحب تركض. يعني ال sport كثير كثير بيساعد صراحة. بدي اقول لك عن جد نغم، thank you كثير لك. ميرسي. وانا شفتك نازل سيارة عم راقبك، وبدي اقول لك اسم الله guys، قمر قمر قمر، خطيره. Thank you كثير لك، nice meet you، bye bye bye.